بسم الله الرحمن الرحيم. معكم دكتور مبروك عبد الخالق، استشاري ودكتوراه الانف والاذن بالمعهد القومي، عضو الجمعيه الاوروبيه لجراحات الانف والاذن، عضو الجمعيه الامريكيه. احنا طبعا عندنا حاله النهارده الاستاذ معاويه من السودان، كانت مشكلته انقطاع التنفس اثناء النوم، الشخير شديد، صعوبه في التنفس. جالنا ما شخصناه واتعمل له حاجه اسمها سليب ستادي. لقينا في ترهلات في سقف الحنك، في تضخم في غضاريف الانف. كان المفروض ان العمليه ديت مع سن كبير، سن 50 سنه، وفي لوز كمان متضخمه، ان احنا نعملها على مرحلتين. نبدا الاول يا اما بالانف الاول او نعمل سقف الحنك، لكن بفضل الله ربنا وفقنا، بفضل برضه ربنا سبحانه وتعالى والتكنولوجيا والخبره، قدرنا نعمل العمليتين في نفس السيتنج عشان نقدر المريض يستفيد ونوفر عليه التكلفه برضه. عملنا له هنا ترهلات في سقف الحنك، شلناها بجهاز الليزر، وعملنا شد سقف الحنك بالخيوط الجراحيه، توسيع او تجميل سقف الحنك، بحيث ان انا بوسع المسافه كانت ضيقه كده، بوسعها كده بالخيوط الجراحيه. بعد ما بنشيل الترهلات ونشيل اللوز، بنشيل كل الحاجات دي، ونبدا نعمل توسعه لسقف الحنك من الداخل عشان يعالج التنفس، انقطاع التنفس، ويعالج الشخير. وفي نفس الوقت استخدمنا جهاز الكوبليشن في غضاريف الانف عشان نقلل حجم غضاريف الانف ونحسن التنفس من الانف، فبالتالي المريض يستفيد. المريض ده كان المفروض مقرر له جهاز السيباب اللي هو بيضخ اكسجين، وده الجهاز ده متعب جدا وله اعراض جانبيه كتير جدا. ونسمع برضه راي الاستاذ معاويه في العمليه. احنا بعد اسبوع من العمليه دلوقتي، يقول لنا ايه القصه بالظبط. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه اشكر مبروك مبروك على المجهود اللي بذل معاك. الحقيقه انا ما كنت يعني لما بقوم الخطه بتاع التنفس والصداع، يعني لدرجه مزعجه، لانه انت شكيت في انه في مشكله في الراس كده. دي كده قبل العمليه؟ قبل العمليه الحمد لله جيت وفحصت في تضخم في الغضاريف، وفي لوز متضخمه، وفي سقف الحنك ده. ما كان مريح يعني. شخص لي الحاله والحمد لله في احسن حاله وماشيين بيتحسن ان شاء الله. ونشكر جزيل الشكر، ومعداته حديثه وزول مهتم وتواصل معنا بالتليفون، وما شاء الله عليه. يعني اي زول بيعاني المشكله دي حتى لو تواصل معاه بالواتساب، تواصل معاه بوسائل التواصل الاجتماعي، زول ممتاز، زول حبوب، زول بيتابع الحاله. يعني حتى انت بتمشي البيت بيتابع التليفون، بيرفع عليك في اي وقت، بيديك زيارات، بيديك ادويه، بيديك علاجات. يعني زول ممتاز شديد. ربنا يجعل ده ونجاح حسنات ان شاء الله. ربنا يبارك فيك يا اخ معاويه. الحمد لله احنا بعد اسبوع من العمليه امورنا كويسه الحمد لله، احسن دلوقتي. اكيد في شويه صعوبه في البلد رغم العمليه كبيره، يعني ده لو الطفل بيعمل لوز بتبقى عندنا مشكله، لان انت اللوز دي جزء من عمليه كبيره. فالحمد لله نحمد ربنا، انت راجل بركه ونتيجتك كانت هايله، وربنا وفقنا معاك الحمد لله. بالتوفيق ان شاء الله.